لؤي انت مت بالشر. انا قبل ما نجي ماكل حارة فريكاسيه معناتها. ماكل حارة فريكاسيه يعني ما عندكش une hygiène de vie و healthy وتاكل بالريقله وبالميزان. اذا كليت حاجة باش نقص من الاخرى. شنو معناها؟ معناتها انا tout ce qui est كفتاجي نسكن في الحلفاوين، نحل عينيا صحن تستيره معناتها فدلكش، فهمت؟ donc كان باش ناكل من هذيك الرقعة بالاخرى. باهي، تعمل sport؟ نمشي مخك يقف، sport مخك يقف. تاع معناتها كيف ما هو مشي، انا عملت قمر تونس على سقايا معناتها هكاك، ونبدا نحسب في السوايع معناتها في قداش عملتها. مشي تمشي على ساقيك، شنو تعمل اخر في علاقة بال mannequinat، في علاقة بلياقتك البدنية؟ parcours. خاطر الاصل التجاري نتاعك راهو بدنك، معناها لازم تحافظ عليه. لا لا، اولا bon كان ما عندكش بدن باقي كنت نجم تنساه، فهمت؟ ناي معاك. باش نتفقوا. باهي، donc تعمل marche، ترد بالك في الماكلة وقت تبلبز تصلح. pas trop. pas trop. شنو اخر؟ شنو يعمل un mannequin homme؟ والله personnellement حكايتي ما كانت juste corps هكاها، معناتها كانت يا تكون شقف وسلعه معناتها corps ومن داخل معبي. باش معبي انت من داخل؟ انا par exemple عديت عامين في دار صالح عنده bibliothèque كاملة، نقعد نقرا les magazines. برافو. باهي. فهمت؟ يقرا les magazines يتسمى. En fait, je suis formateur de mannequins. Donc du coup, عندي برشا une grande bibliothèque qui parle du في علاقة بال mannequinat. Oui, bien sûr. يعني tout ce qui عبيت مخك بكل ما هو في علاقة بال mannequinat. على خاطر ال mannequinat راهو برشا عباد يتخيلوها تصويره، or que هو c'est un style de vie. Être mannequin, c'est un style de vie. فيه؟ يعني فيما عدا à part ال sport و à part الماكلة و à part اللي هما حاجات اللي راهم عباد يلزمني نعمل sport باش بدني يتقد ولا لازمني نقص الماكلة باش نبدا ضعيفة. فما كيفاش تتصرف مع العباد، انت تقبل روحك ساعة، خاطر on a tous des complexes، يعني كلنا عندنا حاجات ما نحبهمش. عندك des complexes لؤي؟ شنو اللي في روحك يقلقك؟ توا presque شاي. تنجم تكون اي حاجة، معناها الوذنين. نحب نزيد نتوالي. الضعف. تحب تزيد تتولي c'est un peu trop tard. قداش عمرك انت توا؟ 24. 24، مازال ينجم يتوالى؟ ما نتصورش، ما نعرفش. حصل ما في الصدور. قداش طولك؟ متر 86. متر 86 ومازال تحب تتوالى. Donc ما تردش بالك ياسر لؤي، j'ai compris اللي انت ماكش ياسر. ما نتحرك راه معناتها بالرسمي زربوط. اي اما quand même معناها يلزمك تحترم اوقات نتاع نوم، يلزمك نرقد عادي، نرقد ساعات 6 نتاع العشية ما نسهرش. فما حاجات كيف ما قال سليم قبليك تنسى شرب ولا دخان ولا لا شراب لا دخان وما نسهرش، معناتها نخرج كي هلال العيد معناتها يا هاو جي.